السلام عليكم، المجد والخلود لشهدائنا الابرار، ومرحبا بالناس اللي راهم يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي راهم معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. اليوم الحصة تاعنا وين غادي نتكلموا على عوار، رغم انني وين نقول باللي عوار كان من الاجدر هذا المدرب باش يحطه في القائمة، يحطه في القائمة باش يعيط له. خاطش علاه شاهدنا وين مدرب تاع ليون وين يصدم عوار ويبعده عن المنتخب الجزائري. واكد موقع رسمي لنادي اولمبيك ليون ان متوسط ميدان حسام عوار لن يكون متواجد في قائمة الفريق لمواجهة لونس اليوم ضمن مباراة الدور الفرنسي. وكان المدرب ليون بيتر بوش هو من قرر استبعاد حسام عوار من قائمة الفريق في مواجهة لونس، وتأتي هذه الخطوة من المدرب ليون كون اللاعب حسام عوار رفض تجديد عقده مع الفريق الذي ينتهي صيف جوان 2023. وفي حال بقاء حسام عوار دون منافسة فإن الفرص التحاقه بصفوف المنتخب الجزائري خلال الفترة القادمة ستكون محل شك. ماشي محل شك، هي normalement كو عيط له، هي normalement كو عيط له مدرب، اللاعب راه يلعب بصح المدرب تجي على قلبه. انا نوجه لك نداء انت يا جمال بالماضي، انا نوجه لك نداء direct جمال بالماضي، نعطيك هذه الرسالة والله العظيم. وكي راك تسمع لهذو المرتزقة، كاين ناس مرتزقة راهي مغلطاتك، هذو الناس مرتزقة راهم مغلطينك، وزيد المحيط تاعك مغلطينك، يقولوا لك في الطريق الصحيح حتى انت مازال ما شفتكش قلت باللي رانا كي والو، رغم ان الناس بلومي اكبر مدعمين لك وكان يدافع عليك وقال لك يا ودي ال milieu terrain ماهوش، يا ودي ماهوش هذاك هو ال milieu terrain. مازال انت على بالنا بليك تقارع الفيغولي كاش ما يسدي ما équipe تعاود ترد فيغولي تدمر به تل 2024. على بالنا انت هذو اللعابه هذو عوار وهذو بالك يمكن يكونوا مور 2024، مور كاس افريقيا اللي جاية. هذه انا راني انا هذه قراءة تاعي حسب ما راني نشوف فيك كيفاش مشيت. خاطش على عوار من نعت كانت عنده 18 عام، عنده 24 عام، كاع العام الندوات الصحفية او اي سؤال عوار، اي خلونا من عوار، اي عوار ما باش يجي، اي من حنا عندك لاعبين، عندك لاعبين. ونزيد نقول لك حاجة، هذو المرتزقة اللي راهم رافدين، هذو اللي باطار، هذو اللي المرتزقة هذو تاع اليوتيوب الفيسبوك، هذو كلهم مرتزقة اللي يقولوا لك كلنا بالماضي، ولا بغات تمركيها لروحك تنجم انت مازالت اليوم غايضاتك. رد على هذو الناس قول لهم انا كي نمركي روحي نخسر، رد عليهم. هذو الناس يعني يخدموا مصالح تاعهم، راهم خالصين ويخدموا المصالح تاعهم، يخدموا هما القنوات تاعهم، صايبين الناس يعني براءة تبع فيهم، والناس اللي راهم يدعموا فيهم يخدموا على رواحهم، يعني اللي صار بيت صوالح يبيعوا اللعابه، يبيعوا منه، يجيبوا يدوا يجيبوا، وانتيا دايرينك يعني واقي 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 للرصاص. هذه نقولها لك ونعاود، انت اسمع للشعب اللي يبغي l'équipe nationale، اللي يبغوا l'équipe nationale، اسمع لهم. خاطش علاه قالوا لك جيب طوبة، قالوا لك دير طوبة، طوبة نجحت به. شو قالوا لك دير طوبة، قلنا لك طوبة نجحت به، قلنا لك يا ودي عموره مليح ونجحت به، قلنا لك بن طالب ونجحت به، عجبك قلت لنا بن طالب، قلنا لك على ديلور وغادي تنجح به لو كان تقلع الضرسه المسوسه. انا كي تضربني ضرسه نقلعها، ضرسه اللي تضرب طك قلع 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 قلع، تساطر في الليل الصباح راني عند dentiste direct، راني عند ولد بن خطاب، عند الطبيب، عند ولد بن خطاب direct، اقلع هاي غيا وين اقلع على والديها قيسها اي ونجي خارج حواش نذهب والو ما كان زعاقه. تساطر الصباح عند ولد بن خطاب direct، اقلع برك طبيب خويا نقولو اقلع، كان لا plombier لا ولا اقلع طير. على ذيك نقولوا لك نتايا ديلور عموره، يعني عندك اللعابه. قلنا لك رشيد غزال علاه ما تجيبهش، رشيد غزال ما تجيبوش في ال Coupe d'Afrique اللي فاتت. هاو كي نلوموك حنا من اجل المنتخب، كي يخرج لك واحد يطرطق direct يقول لك يا بالماضي راك غلط، يا انا نبغي l'équipe nationale، انا قادر على هنا، هذو يسبقوني. انت جمال بالماضي تعرف و la famille تاعك يعرفوا هذو يسبقوني. كون باغي نهار اللي جيت لهنا، جيت هنا عند الغالي ولد خالتك، ولا تجي عند خالتك عند عبد الله شريكي تاعنا، ولا تجي عند ولد مغراني عند عمتك. هذو اللي bâtards، هذو تاع اليوتيوب، هذو لهم لاعبين، هذو يسبقوني، هذو يسبقوني، هذو يسبقوني عند الله هنا، عند بالماضي، عند سفيان كي خويا كبرت معاه وكبر معايا، لعبنا بولا في رحبه، عند قدو لعبت معاه، سليمان خوه، بيبان خوه، خوهم اللي مات الله يرحمه، مات accident الهواري، هذو لعبنا كاع في رحبه. عبد الله شريكي malgré كبير عليا ولعبت معاه، كان officier تاع les pompiers، لعبت معاه، لعبنا في لهنا مع الغالية، لعبنا في رحبه. هذو يسبقوني، هذو ما يسبقونيش هذو. بصح انا راني نقول لك على جال l'équipe nationale اسي محمد، انا نبغي l'équipe nationale. شفتك لازم على l'équipe nationale جيب اللعابه، جيب الحاجة اللي تعاونك، الحاجة اللي ترد لك اعتبار. خاطر علاش الشعب يشوف فيك انت ما غاديش يشوفوا. راه وين راه زاهي زبزاب قال لهم انا خاطيني اللعابه مغتربين، راه وين راه جمال بالماضي مدبر راسه. راك تشوف الشعب كاع يشوف فيك، الشعب كاع يشوف فيك، الصحافة كاع تشوف فيك. هذه باش يكون على بالك لازم تخمم لها. خاطر تكبر وتحمل وتتفدق، حرز روحك. انا كنت قادر تجي لهنا، من يشوفك لهنا عند الغالي ولد خالتك اللي عنده supérette، ها ولا هنا ولا جارية، ها ولا جاري الغالي هنا ولد خالتك، يسبقوني انا. هذو نهار اللي جيت هنا مع المغرب هنايا تاع الكارطي هنا يتصوروا معاك، هذو يجبدوني، هذو يسبقوني، هذو اللي bâtards هذو. بصح لا نبغوا حاجة تاع الصح. نقول لك حاجة تاع الصح، نقول لك راك مزعفني، ما مشيتش مليشان. Normalement اللعابه انت تجبد روحك. كاين اتحاد يقول لهم انا خاطيني، دير تصريح اي زبزب انا خاطيني خويا، بيجيبوا اوروبا تركبوها فوق لورما، ولا تركبوها في كاميو تجيبوه فوق سيم في ريموركا، الله يسهل. انا خاطيني، انا ندي 25 لعاب، انا نتوما تجيبوا كاع اللعابه، تجيبوا 1000 لعاب وانا غادي نجبد منهم 25 لعاب. Normalement كيما راك تهدر ماشي هو محصلين كاع فيك، ها راهم كاع محصلينها فيك. وزيد الهضرة اللي سمعناها 2017 من عند زاتشي انت ولي تعاود فيها. الناس يقول لك بالماضي قال، الناس يقول لك بالماضي قال، وهذو les bâtards تاع اليوتيوب هذو ما تامنش فيهم. هذو نهار اللي خسرت contre Côte d'Ivoire داروا عليك. هذاك المخنث قال لهم انا من البكري ننتقد بالماضي، هذاك الكلب، هذاك اللي يغسل الكلاب، هذاك شا قال لهم؟ قال لهم انايا، قال لهم لازم بالماضي يسمع، لا ما كاش خط احمر، لازم ضخ دماء. من بعد مي دارت شوية شافوا الشعب عاودوا ولاو معاك ويقارعوا لك ثاني، تخسر الشعب عندهم. شوفوا الشعب الدعوة هربت لهم، يعاودوا يطيحوا عليك ويعايروك. نور هذو كاع كانوا يقولوا حنايا مع عجبتنا السياسة تاع زاتشي، خطره يقول لك زاتشي الشعب كاع كرهو، خطره يقول لك زاتشي عجبتنا السياسة تاع زاتشي. ما عندهمش ميثاق، ما عندهمش هذو، ما عندهمش هذو، ما ديرش عليهم. هذو عندهم قنوات تاعو، الشيخ عنده الصباح من ينوض يدير القناة تاعو كيما هاك، يطلق les vidéos الصباح يرقب يشوف، ما على بالوش بيك، يسيب les commentaires دايرين عليك يدوروا عليك. صح حنا مع المنتخب الوطني يدوروا عليك، انا راني مع المنتخب، ما يدوروش عليك، انا مع المنتخب. انا ما يهمنيش يخرج واحد bâtard يعاير شوبير، ولا وحده خامجه عايره تخرج تعاير شوبير. الشوبير ما غاديش يحبس، انا على طريق صحيحه، هذه اللي نقولها لك من التالي. لازم لك لعابه صاحبي، لازم لك لعابه، ما تقولش باللي هي مليحة عندي، ما هيش مليحة. انا surtout كي شفت بلومي هضر لك على ال milieu terrain، ولبدا نهضر لك على ال milieu terrain، نبدا نقول لك يا ودي صانع العاب، لازم لك صانع العاب. ما التالي كاع، وانت مازال ما فقت مع روحك. شا غادي نقول لك يا خويا؟ اتحمل المسؤولية انت وحدك. عيينا نقولوا لك راني من 2019، هاودي احرز روحك، هاودي احرز روحك، اتحملها نتايا. واش غادي نقول لك؟ الله يسهل. ما تنساوش اعطونا j'aime، commentaire، وبارطاجونا les vidéos باش دايما معكم بجديد، وربي يحفظكم. صحيتو.